بتحسي ان هم هيموتوا في وقت معين؟ بس لما بيكبر في السن بعامله زي معامله ضيف شرف. كل فتره اروح مدخله العرض يخش يقعد بس ما يعملش اي حاجه كل كام يوم واروحه تاني. ده حفاظا على نفسيته؟ على نفسيته. هو متعود طول عمره على الشو والاضاءه والجمهور بيسقف له، فانت لما تخطفه من ده زي فكره الممثل اللي بقى كبر في السن، فاحنا بنجيبه زي فنان قدير في المسلسل بتاعنا، فانا بجيبه كفنان قدير في لما بيموتوا بتعملي بيهم ايه؟ يا اصعب حاجه بالنسبه لي، حاجه بشعه. انا مره عملت عزا، اقسم بالله. عملتي عزا؟ اقسم بالله مره عملت عزا واستقبلت ناس وبتاع، بس اقسم بالله والله العظيم عملت عزا. انا عارفه ان اي حد هيسمع الكلام ده يقول شد حيلك والله، انا عارفه اللي هيسمع الكلام ده يقول لك انتوا بتهزروا، بس والله العظيم مره عملت عزا وكنت قاعده بعيط وفاتحه القران والناس تيجي والله ما بكذب، اقسم بالله من كتر ما انا مرتبطه بيهم قوي. مش بقول لك انت مجنونه والله. طب اقول لك جم عزوا مجانين؟ لا عشان ماليش دعوه بالناس اللي كانت ما عملتش حاجه. انا مش مدى الارتباط اللي انا بيهم. هو غصب عنه اكل، بس ده طبعا ده امر ربنا، اكل فرخه صغننه وقفت في زوره. فتحنا البيبان ودخلنا له جوه وفتحنا بقه ونطلع وهو ما فيش. خلاص كان ربنا امر ان ده لازم يتوفى يعني. ده كده مات قدامك؟ مات قدامي. ده انا عيط وكنت ضايعه. عملتي عزا فين؟ في السيرك عندي. السيرك. عملتي ايه طب؟ يعني قلتي للناس ايه طيب؟ والله لا، الناس عرفت ان النمر، فجم بقى بيواسوني ويطبطبوا والقران شغال وحاجه. وانت قعدتي لبست اسود بقى. بلاش الكلام ده عشان الناس هتقول عليا ان انا اتجننت. لا لما لسه هيقولوا دفنتوه فين؟ لا للاسف لازم يروح يتشرح عند الدكتور البيطري عشان بيطلع سبب الوفاه، علشان النمور دي نمور نادره، فبيطلع الريبورت بتاعهم والتقرير بيروح سايت يعني لفه كده وفي الورقيات يعني. بندفن فين؟ هم في مدافن معينه لحالات الحيوانات النافقه يعني.